السلام عليكم، اهلا في تيزاتي. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الصحة بخير؟ نتمنى ربي كلكم تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال وفي صحة جيدة. تيتيزات الفيسبوك، توحشتكم بزاف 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 بزاف، والله ما تصوروش شحال توحشتكم، وعارفه بلي قصرت بزاف من جهتكم وماشي غير شوية. المهم هذا الفيديو راه درتو خصيصا لكم باش نوضح لكم فيها واحد المساله او لا واحد الموضوع اللي دائما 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 كنلقاه في les commentaires، لا عادي في الانستغرام ولا في الفيسبوك ولا في اليوتيوب، وهو علاش فاطمة ما بقيتيش كتنشري لينا القصص في الفيسبوك؟ وهاد المسالة مهمة جدا. دائما كنقول ندير لكم هذا الفيديو ولكن ما كيتكتبش حتى اليوم، وقلت نهضر لكم عليه ونشرح لكم فيه بعض الامور. بالنسبة للقصص تاع البنات في الفيسبوك، راه واحد المسالة اللي معقدة نوعا ما، ما عرفتش واش غتفهموها او لا لا، حيت حنا صحاب القنوات كاين اللي مكتشف هذا الشيء وعارفه، وكاين اللي مازال يعني مازال ما عنده حتى شي فكرة او لا فين المشكل بالضبط في هذه المسالة بالضبط هذه ديال الفيديوهات ديال القصص في الفيسبوك. وبين قوسين غنهضروا على الفيديوهات اللي تسبق لهم ونشرناهم في اليوتيوب حنا صحاب القنوات، مفهوم؟ انا جاياكم الهضره. المهم بالنسبة حنا لصحاب القنوات في اليوتيوب، كيكون عندنا قصه، كيكتبوا هاد القصة وكنسجلوها وكنشروها في اليوتيوب. وطبعا البنات ديال نجمه 6 في الفيسبوك كيبغيو ان دوك القصص نفسهم يتحطوا في الفيسبوك، نهزوهم من اليوتيوب او لا نفس، المهم نفس القصص اللي حطينا في اليوتيوب يتحطوا حتى هما يشوفوهم في الفيسبوك. وهذا الشيء فهمناه، حيت ما عندهمش الامكانيات انهم يشارجيو النجمة 3 باش يدخلوا اليوتيوب. حتى لهنا كلشي مزيان. وهاد القضية انا شخصيا انا غنهضر على نفسي، انا ملي كنت درت الصفحة الشخصية ديال الفيسبوك، وطبعا الاباطره ديال التيتيزات القدام اللي يلاها اللي اكتشفوني بكري انني كنت كنحط تماك في الفيسبوك، راه كانوا كيشوفوا القصص كاملين مكمولين. القصة كتكون فيها ساعه، ساعة ونص، كتحط كاملة مكموله في الفيسبوك عادي جدا، ما كيوقع حتى شي مشكل، عادي كنشروها وعادي كتصنتي القصة كامله. بحال الا قلنا تقريبا، غير ركزوا معايا، بحال الا قلتو الفيسبوك كيدير عليا عين ميكا، كيخلي ليا القصة كلها منشورة و déjà انا نشرتها في اليوتيوب، كيخليها عادية كاملة مكموله عنده، حطيتها عنده باش يشوفوها صحابات الفيسبوك. وها حنا مزيان، واحد القصه، جوج، ثلاثه، اربعه، داكشي شافو في الفيسبوك كيتكرر، فهمتوا؟ في الاول كان غير دار عين ميكا، من بعد ملي شاف القضية كتكرر دار شنو غندير شنو ما غاديش ندير، طق غيحبس ليا الصوت. في كل قصة كتجاوز 30 دقيقة كيحبس ليا الصوت، الصوت كيختفي. فاتي فين هو الصوت؟ فاتي مالها القصه؟ فاتي شنو وقع في القصه؟ علاش الصوت كيتقطع؟ تقطع الصوت، ما تقطع الصوت داك الصوت. قلت يعني اش هاد الشيء؟ وكان كنشوف قصص بحالي بحالهم، صفحات اخرين او لا حسابات شخصية او لا groupات كيحطوا قصص كاملين مكمولين، وانا عندي هاد المشكلة ديال الصوت. قلت كاينه ان ملي بحثت في الموضوع واستشرت مع، يعني هضرت مع الفريق الخاص بالفيسبوك، قال لي بلي ان لالا فاتي هاد الفيديوهات راه غير كنديروا عليك عين ميكا، هاد الفيديوهات راه كيسبق لك ونشرتيهم في اليوتيوب، وهاد الشيء راه كيكون عليه حقوق الطبع والنشر، يعني محتوى معاد استخدامه. كل ما لقينا انه الفيديو كيفوت 30 35 دقيقة ضروري انه يتحبس ليك الصوت، حيت كيضربوك بال copyright، هذا المحتوى معاد استخدامه. وطبعا المنصات بجوج راه كتكون المنافسة بيناتهم، فهمتوني؟ راه ما كيديروش شي حاجة هباء منثورا، راه في الاول كيديروا عليك عين ميكا، ولكن من بعد ما كيرحموكش. يا اما انك مثلا حيت داكشي كيكون طويل. غتقولوا لي علاش هادوك اللي كيديروا les vlogs وكيديروا الروتين اليومي وكيديروا الاغاني وكيديروا هادي وهادي وهادي، هادوك البنات راه الفيديوهات ديالهم ما كيفوتوش 10 دقائق او لا 20 دقيقه، 25، 30 دقيقة ال maximum، ما كيفوتوهمش. حنا راه كنديروا تبارك الله راه ساعه، ساعتين، 3 سوايع، 4، كاين اللي كتنشر لك 7 السوايع، 5 السوايع مرة واحده. فيسبوك ما يمكنش ينشر لك هذا الشيء، غير غتنشريه تم، ولكن خاصك تفتحي واحد الحساب اولا في الصفحة في الفيسبوك تكون ديال الفيسبوك خاصه. واحد القصة او لا واحد الصوت او لا واحد المحتوى يكون خاص بالفيسبوك. داك المحتوى اللي غتنشريه في الفيسبوك يكون الفيسبوك اول واحد تنشري فيه داك الفيديو او لا داك المحتوى، ما تبقايش تعاوديها ولا تحطيه في شي منصة اخرى، لا مثلا في تيك توك ولا في الانستغرام ولا في حتى ولا في اليوتيوب ولا حتى شي منصة اخرى، يكون هو خاص به هو، باش مثلا الا بغيتي تفعلي عليه الربح يخلصك عليه. اما باش انك تجيبي شي فيديوهات انت déjà نشرتيهم في اليوتيوب وبغيتي تنشريهم فيه حتى هو، غيقول لك لا لا لا، داك الفيديو درتيه اليوتيوب خليه اليوتيوب، ما تجيبيهش ليا انا، تجيبيه ليا غيفوت 30 35 دقيقة انا وغنوقف لك فيه الصوت، حيت ما يمكنش انه تسبقيه انت لواحد المنصة وتجيبيه ليا حتى انا تنشريه فيا بحال هكا، فهمتوا؟ ونفس الشيء والعكس صحيح مع اليوتيوب. مثلا تحلي ديك الصفحة في الفيسبوك وتحطي فيها قصص وما عمرك نشرتيهم في حتى شي بلاصة، ماشي محتوى معاد استخدامه، ماشي محتوى مكرر، محتوى حصري صوت وصوره، وتجيبيه اليوتيوب تنشريه عنده حتى هو، يكون ثاني صفحة تنشريه، غيقول لك لا لا لا، داكشي درتيه للفيسبوك خليه تم، ما تجيبيهش ليا انا. وفي المختصر المفيد باش نوصل لكم هذه المعلومة، انه حنا دابا ممكن اننا ننشروا لكم القصص في الفيسبوك، ولكن القصة خاصها ما تجاوز 30 35. وحنا مثلا الا كنا درنا القصة فيها ساعة في الجزء الاول، ساعة في الجزء الثاني، ساعة في الجزء الثالث، غيخصنا نديروا 6 ديال الاجزاء باش يكونوا مناسبين اننا ننشروهم في الفيسبوك بلا ما يتقطع الصوت. من غير هكا اننا ننشروا قصة كاملة راه ما يمكنش. وهذا الشيء طبعا بزاف ديال القنوات اللي كبار مازال ما اكتشفوش هذا المشكل وما عرفوش فين هو. وكتقول لك الا فتحت واحد الصفحة، كاين اللي كيقول شفت قنوات كبار في اليوتيوب بغاو ينشروا في الفيسبوك وقع لهم هذا المشكل، قالوا بلي انهم السبب في تقطيع الصوت هو انه كيسرقوا لهم قنوات اخرين او صفحات اخرين الفيديوهات ديالهم وكيكونوا اول من نشرهم في الفيسبوك. وهذا الشيء غلط، ما عنده حتى شي علاقة نهائيا، حتى هذيك اللي غتسرق لك الفيديوهات من غير انك انت اللي صاحبه الصوت ولا صاحبه المحتوى، راه حتى هي غطيح في نفس المشكل، حيت داكشي راه فيه ال copyright، فيه ال copyright. واخا تكوني انت صاحبه الصوت، واخا تفتحي انت صفحة او لا حساب باسمك انت اللي صاحبه الصوت والصاحبه الحقيقية ديال المحتوى، غيوقع لك نفس المشكل. حيت كما قلت لكم راه التطبيقات فيهم المنافسة بيناتهم، شي حاجة شي تطبيق ما كيرضاش انك تنشري فيه شي حاجة سبق لك او لا سبقتيها لشي منصة اخرى. المهم الخلاصة من هذا الكلام، انا الا بغيت ننشر لكم في الفيسبوك راه خاص قصص يكونوا خاصين به هو، واحد المحتوى اللي هو حصري صوت وصوره، ويكون الفيسبوك اول ما ننشر فيه ديك القصة، ماشي دوك القصص اللي نشرتهم في اليوتيوب او لا شي قصة من بشي موقع اخر، تكون قصة وصوت وصوره وكتابه وصوت، النبرة ديال الصوت تكون خاصة ب la chaîne ديال الفيسبوك، ما تكونش مكررة. وانا كما قلت لكم اللي كان عندي الحساب او لا الصفحة الشخصية كنت كنشر القصص كاملين مكمولين، كتكون فيها ساعة ساعة ونص في الفيسبوك، من بعد كتقطع ليا الصوت. ملي هضرت معاهم وقالوا لي ديك القضية، انا حيدت ديك الصفحة وفتحت فيها صفحة اخرى، فتحت في الحساب الشخصي صفحة كما كيديروا الجول ديال هذوك اللي كيديروا الصفحات في الفيسبوك، وقلت غتحل القضية بهذا ال plan هذا، ولكن طحت في نفس ال plan، طحت في نفس المشكل. قالوا لي ضروري انك تقسمي كل 35 دقيقة maximum في كل فيديو، ودرت هذا الشيء. هاد القضية غتصدق، ولكن غتداوميها عاوتاني واحد المدة، غداوم وغتلقاو داكشي عاوتاني مكرر، داكشي اللي سبق لك ونشرتيه في اليوتيوب هو اللي كتحطي لهم عاوتاني، غينقصوا لك عاوتاني، غينزلوا لك 25 دقيقة، من بعد 15 دقيقة الى اخره، حتى يحبسوا لك وغيقولوا لك ما غتنشريش فينا مازال شي حاجة نشرتيها في شي منصة اخرى حرفيا. وهاد القضية هذا غير توضيح بسيط بغيت نحطو، يعني تكون عندكم معلومة عليه، انه القصص مادامهم انهم نفس القصص اللي كنحطو في اليوتيوب راه ما غاديش، حنا ما خدامينش لينا، حيت كداكشي كياخذ لينا وقت. كل جزء خاصك تقسميه، مثلا جزء في اليوتيوب راه فيه ساعة ساعة ونص حتى لساعتين، خاصك تقسميه لاجزاء وتحطيه، وهذا الشيء ما غاديش يداوم، ما غاديش يعني ما مسلكناش. من غير انه الا كنا اي وحده عندها قناة في اليوتيوب وكدير هاد القضية، ما عندها الا انها تفتح. صفحة في الفيسبوك تكون خاصة بالفيسبوك، ودوك القصص اللي حطات في اليوتيوب ما تحلمش انها ترجع تحطهم في الفيسبوك، من غير انها اللي عاودت التسجيل كامل. داك التسجيل اللي حطات تم في اليوتيوب تسجل واحد التسجيل اخر، باش بحال الا قلتو راه داكشي كيكون بالخوارزميات والروبوتات هو اللي كيكشفوه، ماشي الفريق ديال الفيسبوك اولا الناس، داكشي الروبوتات، يعني نفس الخوارزميات اولا نفس ال lien ديال الفيديو هو اللي تحط عندهم داكشي. يعني الهضرة فيه عميقة، ما عرفتش واش غتفهموا، ولكن كنتمنى تفهموني. داكشي بالخوارزميات ديالهم، خاص الفيديو يكون مختلف تماما، التسجيل يكون تسجيل اخر، الصورة تكون صوره اخرى، مونتاج يكون مونتاج يعني مغاير، وبزاف ديال الحوايج. يعني ما تحطيش فيهم واحد نفس الحاجة واخا تقسميها. هذا هو الحل الوحيد اللي عند صحابات القنوات، ومنهم انا، الا بغينا ننشروا لصحابات نجمه 6 في الفيسبوك. هذا مكان. نتمنى تكون المسالة واضحة لكم البنات، ونتمنى تفهموا هذا الشيء وتسمحوا لينا بزاف، راه ما كرهناش، راه حنا عندنا يعني الافضلية او لا عندنا حنا الرغبة في انه ننشروا لكم اكثر منكم نتوما المستمعات، ولكن لا غالب، هادشي اللي عطا الله. ونتمنى تكون الفكرة واضحة وتكون المسالة باينة بالنسبة لكم وفهمتوها. هذا ما كان. وهاد القضية هي اللي كاينه لا عندي ولا عند بزاف ديال القنوات اللي كينشروا القصص وكطلبوا منهم مثلا وكتبغيوهم ينشروا لكم في الفيسبوك، وكتستغربوا ملي كتلقاو الصوت مقطوع. هذا هو المشكل، وهاد المسالة هي فين كاين المشكل بالضبط. ولكن بزاف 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 من صحابات القنوات ما عارفينوش، واخا يعياو يحلوا لكم الصفحات والصفحات ويعاودوا ينشروا، راه نفس المشكل. طول ما ان الفيديو فيه اكثر من 35 30 دقيقة راه ما يمكنش يكون فيها الصوت. هذا ما كان، غير كيوصل الصوت ل 30 35 دقيقة كيتحبس. هذا ما كان. نتمنى تكون المسالة او لا هاد القضية فهمتوها ووصلتكم وشرحتها لكم بطريقة اللي غتفهموها بها. وشكرا لكم بزاف بزاف على الاستماع، شكرا لكم. وان شاء الله من هنا للمستقبل الا قدرت انني نحل شي صفحة هكا ونخصص قصص الفيسبوك، راها يعني الرغبة راها والافضليه، وكما قلت لكم ماذا بيا انا ندير هذا الشيء، كنتمنى. الا ما قدرتش راه لا غالب، لا يكلف الله نفسا الا وسعها، راه لانه غير القصص ديال اليوتيوب راه ماشي ساهلين باش انك تالف تكتب وتسجل وتمونطي بوحدك، وهذا الشيء وما كاين حتى شي حد اللي يعاونك، وكيكونوا عندك مسؤوليات اخرين من غير هذا الشيء، راه ماشي شي حاجة اللي سهلة. واكيد غتفهموني اكيد. شكرا لكم مرة اخرى بزاف على الاستماع، نتمنى نتلاقى معكم بالنسبة للبنات ديال الفيسبوك في اقرب وقت في شي قصة. نتمنى ان شاء الله الا تغيروا الامور وقدرت نحل شي صفحة فيها او لا عندي الوقت او لا، المهم من هنا للمستقبل حتى حد ما عارف شنو غيكون. شكرا لكم بزاف على الاستماع، وكنبغيكم بزاف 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 بزاف، ما تنساوش هادشي. واللي قدرت فيكم طبعا تدخل عندي اليوتيوب مرحبا بها، والف مرحبا على راسي وعيني. شكرا لكم بزاف على الاستماع، وفي امان الله.